اهلا مرحبا فيكم. فطور العافيه، توني بفطر الحين، ولكن ما افطر الا على معبوج تايم. شوفوا معبوج تايم، هذا المعبوج تايم فلفل حار، تشوفون الحبوب مال البذور هذه كلها، ولكن في خلطه داخل الخلطة اللي تعطيك اللسعه الحارة مثل الاكل الدسم. هذا معبوج تايم، حتى علبته حلوة مميزه، شيء مرتب، شيء نظيف، حتى هني مكتوب بالعافيه، يعني ايش تبي بعد؟ حتى قالت لك بالعافيه. الله يعافيها ويرزقها، احدى بنات الديرة يستاهلون كل الخير. وهذا قدامكم بذوقه. انا ما احب الفلفل ذاك الزود، ولكن معبوج تايم عجبني وايد طعمه، وفي لذة حلوة وفي نكهة حلوة وهم حار، يعني في شغلات. هذا هو، شوفونه، نثرته هني، راح اكله قدامكم وتشوفون شلون طعمه. بالامانه، بكل امانه، ما احب الحار حيل، بس لكن هذا يعطيك نكهه. تعرفون الاكل الدسم مثل الدياي والسمك وشيء اللحم ولا شيء شكل الدسم ما يضبط الا النكهة حارة. شوفوا.